تعيقنا قضية تحويل الأموال عن إتمام الكثير من الصفقات والتجارات، وكذلك تعيقنا عن الكثير من المصالح الأخرى. فمحمد لديه مشكلة في تحويل المال، وخالد قد انتظر كثيراً ولم يستقبل حتى الآن مستحقاته المالية. الآن الشركة المتحدة للاستيراد والتصدير تتيح لكم إرسال واستقبال الأموال حول العالم، ففي أي مكان كنت يمكنك أن ترسل أو تستلم النقود عبر شركة المتحدة. كما أن شركة المتحدة تستطيع دفع ثمن بضائعك بالصين عبر سوفتات بنكية أو أي بلد مصدر لبضائع التجار إلى أي مكان بالعالم. شركة المتحدة مقرها تركيا، وتقدم خدماتها لكل العالم من تحويل الأموال إلى أي مكان وبسهولة وسرعة فائقة. وداعاً لكل تأخير، فمع المتحدة ستنجز أعمالك. لمزيد من المعلومات يمكنك التواصل معنا عبر العناوين التالية، أو متابعتنا عبر مواقع التواصل الاجتماعي فيسبوك وتويتر وانستغرام.